رمضان كريم علينا وعليكم. طبعا اليوم فطورنا بسيط، اني وزهوره. طبعا الشوربة العراقية الرمضانية من ايد الحجية الوالدة. يلا زهوره ذوقيها. وهاي اني، وهذا اللبن الطيب العراقي. وهذا اليوم عشانا مثل ما تشوفون، تمن ودجاج ومرق بانيه وثريد وتشريب وزلاطه وخضره ولبن وخير من الله. هسه نعصر الليمون. شباب، قبل كل شيء متابعه و like و explore، وصلوا قناتنا 100,000 مشترك على اليوتيوب و1,000,000 متابع على التيك توك. يلا شمتاني، دوس اشتراك.